معقول يكون حليم؟ حليم؟ لا لا، حليم خيي فارس حلى معه من زمان، ما بعتقد هو. بس هذا واحد حقود ما بينسى. انت شفت شو عمل معي بعد كل هالسنين؟ معقول؟ معقول توصل معه لهون؟ كله معقول، كل شي وارد، كل شي وارد، بالأخص إنه هو اعتبر إنه فارس ضحك عليه واستخدمه. أنا بتمنى ما يكون متورط، مشان أهلك ما يفكروني أنا متورط معه. ليه أنت شو دخلك؟ فارس اللي ورطنا مع حليم، أنت ما دخلك. إيه فارس، فارس، حتى فارس رافض مساعدتي. خليل أنا شو فيني أعمل؟ فهمني، قلي. بكفي إنك جيت. بدي إياك تعرف إنه أنا ماني ناطر القانون لأعترف فيك إنك خي. أنت خي، مطرحك هون بقلبي أنا. يلا شوفك، انتبه لحالك.